آه، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ حبيت السنة دي يكون طريقة تهنئة رمضان مختلفة شوية. فهو الحقيقة اللي أنا بحبها قوي إن أنا أشرح فيزيكس، فقلت أقول لكم كل سنة وأنتم طيبين بس بمحاضرة فيزيكس. أرجو إن هي تعجبكم الجماعة الفيزيائيين وتعجب الناس التانية. المحاضرة النهاردة بتتكلم عن الناتشر أوف لايت. محاضرتنا بتتكلم عن الناتشر اوف لايت، طبيعه الضوء ايه هي. الضوء ده من الحاجات اللي موجوده في حياتنا، يعني مثلا بتساعدنا على الرؤيه. يعني اللايت اول ما بينزل على الحيطه دي مثلا بيمتص كل الالوان او كل الكالرز، بس بيعكس عليها اللون البيج، فبشوف اللون البيج. اللايت له له بروبرتيز معينه، ان هو بيحصل له ريفليكشن انعكاس، وبيحصل له ريفراكشن انكسار، وبيحصل له ظواهر تانية. عامة احنا هنشوفها مع بعض، وهنشوف اللايت ده عبارة عن ايه والدنيا مشيت ازاي. ناتشر اوف لايت. أهمية اللايت في حياتنا، إن اللايت ده احنا بنستخدمه في عملية النبات، بيستخدمه في عملية الفوتوسينثيسيس. أهو نكبر بس. الفوتوسينثيسيس عملية البناء الضوئي، ده بيحول فيها اللايت، البلانت بياخد اللايت وبيحوله لكيميكال انرجي، لطاقة كيميائية. يبقى عملية الفوتوسينثيسيس بكونفرتنج لايت انرجي انتو كيميكال انرجي. كمان انا بستخدم اللايت في عملية الكوميونيكيشنز. يعني وانا ببعت لكم المحاضرة دي دلوقتي، هي بتمشي على هيئة مثلا، ممكن لو انت مشغل واي فاي فيجي لك عن طريق الساتلايتس، عن طريق الميكروويفز. لو انا بكلم حد في التليفونات، ما هي دي برضه الكترومagnetic ويفز. لو انا مثلا ابسط مثال خالص سمعته في الفتره الاخيره، ان هم بيستبدلوا الكابلات بتاعه النحاس اللي هي موصله النت، شبكه النت ببعض، بفايبرز. هي في الحقيقه اسمها اوبتيكال فايبرز، يعني الياف ضوئيه. بدل ما السيجنال او الاشاره او المعلومات تتنقل ليك على هيئه الكترونات في اسلاك من النحاس، لا، هي بتتنقل على هيئه لايت في الياف من او اسلاك من الازاز رفيعه قوي اسمها اوبتيكال فايبرز. فاحنا بنستخدمه في الكوميونيكيشن، ترانسميت اند ريسيف انفورميشن. نشوف اللايت ده في البدايه كان عباره عن ايه خالص. في البدايه جماعه الاغريق، انشنت جريك، كانوا بيبصوا اللايت على انه عباره عن ريز، او انه عباره عن بارتكلز بتطلع من العين، emitted from the eye. فطبعا الكلام ده، يعني مثلا عايز اشوف الشاشه اللي موجوده قدامي دي، فانا ببص بطلع ريز من عينيا، بطلع لايت بارتكلز من عينيا، بشوف السكرين اللي قدامي دي. لكن في الحقيقه كان في واحد له راي تاني خالص، اللي هو هنشوف ده يبقى دي الاغريق، بيقول لايت is a stream of particles emitted from the eyes on object، بتسقط من الايز on the object. هنشوف بعد كده نيوتن قال ايه. نيوتن ما عجبوش الكلام ده خالص، وعمل حركه جميله جدا. جاب واحد من علماء الاغريق دول، وقام جاي حبسه في اوضه ضلمه، وقال له خش بقى يا حلو، وقام جاي مسايب عليه تعبان في الاوضه الضلمه دي. خش بقى يا حلو شوف لي الدنيا فيها ايه، خش بقى طلع اشعه من عينيك عشان تشوف في الضلمه التعابين والحاجات اللي بتجري حواليك. في الحقيقه طبعا مفيش الكلام ده، مش هتقدر وانت في الضلمه انك تطلع اشعه من عينيك، او انك تطلع لايت من عينيك علشان تشوف الاجسام حواليك. فنيوتن كان له راي تاني مختلف تماما. نيوتن قال ان هي عباره عن بارتكلز، بس هو الاختلاف في ايه بقى؟ الاختلاف في ان اللايت مش بينبعث من العين، لا، اللايت بينبعث من اللايت سورسز. يعني انا عندي لمبه زي دي، فاللمبه دي انا عامله ايميشن لللايت، اللمبه عامله ايميشن لللايت، اللايت بيسقط على الاجسام، بينعكس لعينيا، بيسبب السنس اوف سايت. يبقى دي كانت الرؤيه الاولانيه خالص لنيوتن، ان هو الضوء عباره عن particles emitted from the light sources. يعني هو من الاخر بيتكلم، هو طبعا مش هو اول واحد اتكلم على ان هو particulate nature particulate، it means that the light is particles. يعني الضوء عباره عن particles، جسيمات. مش هو اول واحد، لا، الجماعه الاغريق ان هم قالوا stream of particles، هو قالوا stream of particles، بس الديفرنس ما بينهم ان هو قال ان البارتكلز دي بتنبعث من اللايت سورسز او emitted from the light source. اولا لو نكبر نشوف نيوتن قال ايه. اهو
هو قال هنا هو ان اللايت is a stream of particles. Light is a stream of particles emitted from light sources and cause a sense of sight وبيسبب الإحساس بالرؤية. دي كده وجهة نظر نيوتن، ونيوتن خلاص قال إن الضوء عبارة عن particles، وكبرنا الكلام اللي هو قاله هو this is a particulate nature، يعني الطبيعة الجسيمية. Light is a stream of particles emitted from light sources and cause a sense of sight، بتسبب إحساس الرؤية. هو الانتر زي لما بتدخل العين. هايجنز ما عجبوش الكلام ده. هايجنز كان شغال في الويفز، وهو عارف ان الويف زي موجات الصوت دلوقتي مثلا على سبيل المثال هي انرجي وبتتنقل، فهو بص لللايت اللي طالع من اللايت سورس ده مش على انه هو ستريم اوف بارتكلز، لا هو بص له على انه عباره عن سورت اوف ويف، يعني هو موجب. هو كان عارف ان الانرجي بتتنقل عن طريق الويف او عن طريق بارتكلز، فهو قام غير. يعني الناس بتقول اللايت عباره عن بارتكلز، فهو قال عباره عن ويف. فطبعا هايجنز بعد ما قال الكلام ده قال الكلمتين دول واختفى. اللايت از سورت اوف ويف، وزي ما انتم يعني معنى كده ان هو اتكلم في حاجه ثانيه خالص، قال ويف ناتشر. امال فين هايجنز؟ هايجنز اختفى، قال الكلمتين دول واستخبى. في الحقيقه هقول لكم راح فين دلوقتي. طبعا الناس قعدت تعمل كومباريزون ما بين الكلام اللي قاله نيوتن وهايجنز، بس ما حدش كان مقتنع بكلام هايجنز قوي، لسبب ان نيوتن كان عنده great contributions of the field of science، كان عنده مشاركات كتير، وكان مشارك كتير في العلم، فالناس صدقت كلام نيوتن. يعني لسه الويف ناتشر ما حصلهاش بروفنج، او يعني ما حدش اثبت الويف ناتشر، لكن النظريه ان اللايت هاف ويف ناتشر، له طبيعه موجيه، كان اللي اتكلم عنها هايجنز. في الحقيقه ظهر عالم تاني اسمه توماس يانج، كان شغال معاهم برضه في اوقاتها. توماس يانج ده شاف هايجنز زعلان جدا. زعلان ليه يا عم هايجنز؟ قال له تعالى. الرجاله طبعا مشوا زعلانين عشان ما حدش مقتنع بكلام هايجنز، وقفوا زي ما انتم شايفين كده على شط نهر، وقام جاي حادفين طوب كده، وهم عمالين خلاص زهقانين بقى، فالطوب اللي حدفوه في الميه عمل ويفز بالشكل ده. طبعا هايجنز واقف هو توماس يانج. توماس يانج قال له بقول لك ايه؟ قال له ايه؟ قال له مش الويفز، مش انت عايز تقول ان اللايت عباره عن ويفز؟ قال له اللايت بيعمل الويفز بتعمل انترفيرنس، فاحنا لو اثبتنا ان اللايت بيعمل انترفيرنس يبقى ويفز، لان في الوقت ده كان it is very difficult to prove that particles can interfere. كان صعب جدا انك تتكلم وتقول ان البارتكلز ممكن تعمل انترفيرنس او تتداخل مع بعض، يعني اجيب بارتكل وبارتكل هما الاثنين يتواجدوا مع بعض كده ويلاشوا بعض مثلا او يعززوا بعض، ما كانش فيه الكلام ده. لكن الويفز ظهرت قدامهم عيان واضح جدا ان موجات اللي موجوده على سطح الميه بتعمل انترفيرنس، بتخش على بعض، بتتداخل على بعض، وبتبقى في اماكن بتبقى عاليه وفي اماكن تانية بتبقى منخفضه. طيب فقالوا خلاص احنا يا عم هايجنز لو قدرنا نثبت ان اللايت بيعمل انترفيرنس يبقى احنا اثبتنا الويف ناتشر اللي انت بتتكلم عليها، وكده نيوتن يبقى ما عندوش ايه بقى؟ ما عندوش حق. فعلا توماس يانج عمل التجربه دي، جاب سليت وعدى منه لايت، السليت ده عدى ودخل على 2 سليتس بالظبط زي الطوبتين اللي اترموا في الميه من شويه، فبداوا يعملوا ايه بقى؟ ويفز. ايه اللي اعرفهم ان هم ويفز بقى؟ ان حصل هنا انترفيرنس، لقى مناطق برايت ومناطق دارك برايت، دارك برايت دارك، طبعا اندر سيرتن كونديشنز او سبيسيفيك كونديشنز، ان تكون الدايمترز او الفتحات بتاعه الفتحه دي شروط تكون مالها صغيره جدا، وان المسافات دي تكون متساويه، علشان يعني هو مش مجال ان احنا نشرح تجربه الانترفيرنس، بس احنا بنتكلم في ان توماس يانج قدر يثبت فعلا ان اللايت بيعمل انترفيرنس، يبقى اللايت في الحاله دي عباره عن ايه؟ عباره عن ويف. طبعا نشوف ايه اللي حصل. توماس يانج الويف ناتشر اكد الويف ناتشر. بقى عندنا هنا كده 2 شغالين في الويف ناتشر اللي هم بيتكلموا فيها هايجنز وتوماس وتوماس يانج. توماس يانج كونفيرم ذا ويف ناتشر اوف لايت، يعني هو ده اللي اكد الويف ناتشر، هو ده اللي اكد ان الضوء بيعمل انترفيرنس. كونفيرم ذا ويف ناتشر اوف لايت باي هيز اكسبيرمنت اوف انترفيرنس اوف لايت، عن طريق التجربه بتاعته. وكنت كاتب لكم انا هنا لايت انترفير ات مين ذات لايت از ويف، ادام اللايت
بيتداخل، يبقى اللايت عباره عن ويف. اوه، ده الباشا الكبير جدا بقى، ده بقى انا مسمي، مش انا اللي مسميه في الحقيقه، هو ماستر اوف الكترومagnetism، ده الوحش بتاع الالكترومagnetism، ده يا اخوانا جيمس كلارك ماكسويل. ده بقى قال هي ويفز، بس تخيل كده، قاعد يفكر كده، مش اللايت جاي من الشمس واصل لحد عندنا، لحد الارث، من الشمس لحد الارض. طب ما هو المنطقه اللي ما بيننا وما بين الشمس دي منطقه فاكيوم، ما فيهاش موليكيولز، فراغ يعني. طب ما هو الموجات مش كلها بتقدر تنتقل في الفاكيوم، مش كل الموجات بتقدر تنتقل في الفراغ. احنا عندنا نوعين اتنين من الموجات، الكترومagnetic ويفز زي موجات الصوت دي ما تتنقلش الا لو في هواء او وسط او ازاز او الى اخره، المهم يكون في ميديوم تتنقل فيه الويفز. وفي نوع تاني اسمه الالكترومagnetic ويفز، ده بيتنقل حتى لو في فاكيوم، لو في فراغ. فهو طبعا لقى ان الموجات بتيجي، ان الضوء بيجي لنا من الشمس، وهايجنز قال ان الضوء عباره عن ويفز، وتوماس يانج اثبت ان الضوء بينترفير، بيتداخل، يعني هو ويفز. فهو لا، هو حدد نوع الويفز، لان هايجنز قال it is a sort of wave، لكن الباشا الكبير جدا حبيبي والله ماكسويل هو اللي قال ان الضوء عباره عن الكترومagnetic ويفز. يعني ايه الكترومagnetic ويفز؟ هنشوف. طبعا بقى عندي هنا ما بقوش اتنين بس، بقى هايجنز وتوماس يانج، الاثنين دول قالوا ان هي عباره عن ويفز، لكن ماكسويل قال حدد نوع الويفز وقال ان هي الكترومagnetic ويفز. اهو ماكسويل الكلمتين اللي قالهم لايت از هاي فريكونسي اوف الكترومagnetic ويفز، وعمل معادلات ماكسويل الاربعه، عمل تطوير للمعادلات بتاع الالكتريستي والماجنتيزم، بقى اسمهم معادلات ماكسويل، بس برضه it is not the field of the lecture، مش ده المجال بتاع المحاضره. هو بس ده الشكل بتاع الالكترومagnetic ويفز، هي بتبقى عباره عن الكتريك فيلد ومagnetic فيلد. الالكتريك فيلد ده اللي بالازرق، والمagnetic فيلد اللي بالاحمر، وهما الاثنين بيربنديكولار تو ايتش اذر، يعني عموديين على بعض، بيربنديكولار تو ذا دايركشن اوف موشن. هي عباره عن periodic changes of electric field and magnetic field. both are perpendicular to each other، هما الاثنين عموديين على بعض وعموديين على اتجاه الانتشار. طيب يبقى خلاص، يعني خد بالك احنا عمالين بنتطور. احنا قلنا الجماعه الاغريق هي بارتكلز emitted from the eye، جه نيوتن قال لا، هي بارتكلز emitted from light source، هايجنز وتوماس يانج قالوا سورت اوف ويف، واكد توماس يانج بتجربه الانترفيرنس او تجربه التداخل اللي عملها. جه جيمس كلارك ماكسويل قال ان هي عباره عن الكترومagnetic ويفز، بس كان عايز حد ياكد كلامه، ده باشا البشوات كلها، ده هيرتز يا اخوان. هيرتز قدر يعمل دايره كده بياخدوها بتوع الثانويه العامه، اسمها اوسيليتنج سيركت، دايره عباره عن كاباستور واندكتور، يعني مكثف وملف. الدايره دي بتقدر تصنع او بتقدر تنتج الكترومagnetic ويفز. فكان هيرتز اول واحد قدر ينتج، او مش متاكد من حكايه اول واحد دي، بس اللي هو قدر يعمل دايره، الدايره دي بتنتج الالكترومagnetic ويفز، اللي هي اسمها اوسيليتنج سيركت، دايره كهربائيه فيها ملف ومكثف بس. فقدر ينتج الالكترومagnetic ويفز، وقدر يعمل دايره تستقبل الالكترومagnetic ويفز، يعني كان ديتكت زي الكترومagnetic ويفز. الدايره اللي هو عملها دي كانت بتقدر تعمل ديتكشن لللايت، يعني لو زي بالظبط كده بقول لك انا عامل جهاز بيقيس حاجه معينه، بيقيس الصوت، فلما يكون في صوت المؤشر ده ينحرف. هو برضه عمل جهاز ديتكت زي الكترومagnetic ويفز، كان بيقدر اول ما اللايت ينزل على الجهاز ده فهو بيديني ايه بقى، بيديني او في بوينتر بيقول لي ان في هنا الكترومagnetic ويفز. يبقى هو عامل الجهاز بيقيس الالكترومagnetic ويفز، والجهاز ده بيشتغل لما الضوء لما بيتعرض للضوء، يبقى بالتالي الضوء عباره عن الكترومagnetic ويفز. يعني من الاخر هيرتز اكد الكلام اللي قاله ماكسويل، واكد ان هو عباره عن الكترومagnetic ويفز. هيرتز قال كلام خطير جدا. جه بعد كده نشوف احنا الوضع الحالي اللي احنا دي الدايره اللي عملها هيرتز. ده طبعا ملف وشغل بقى فاراداي والحث الكهرومغناطيسي، الاندكشن ماجنتيك اندكشن، وده كويل فيه الكتريك فيلد. هي كونفيرم ذا الكترومagnetic ثيوري اوف لايت، هو قدر فعلا ياكد النظريه الكهرومغناطيسيه ذات هي كان بروديوس اند ديتكت الكترومagnetic ويفز، قدر يعمل انتاج ويعمل ديتكشن الكترومagnetic ويفز. انا بقى عندي 4 رجاله زي الفل شغالين في الالكترومagnetic ويفز، اللي هو هايجنز وتوماس يانج وجيمس كلارك ماكسويل. حبيبي والله ما بقول اسمه بفرح قوي،
وهرتز. في واحد مش موجود هنا، هو تسلا، ده اكتر واحد انا بحبه بصراحه. هرتز اكتشف حاجه غريبه جدا. خلاص احنا كده قلنا خلاص ان اللايت عباره عن الكترومagnetic ويفز، يبقى بارتيكلز بعد كده ويف بعد كده الكترومagnetic ويفز. لكن هرتز اكتشف ظاهره غريبه جدا، ان اللايت لما بينزل على سطح معدن بيعمل emission اوف الكترونز. الظاهره ده بعد كده بقى اسمها فوتو الكتريك افكت، ان اللايت لما بينزل على سطح معدن بيطلع الكترونات، بيعمل انجكشن للالكترونات. يعني اكتشف الفوتو الكتريك افكت emission اوف الكترونز from the surface of metal when the light striking the surface. لما اللايت بينزل على السيرفس، لو انتوا عايزين نكبرها بحيث ان الناس تشوفها كويس اهي. قال emission of electrons from the surface of metals when the light striking the surface of the metal. يعني هو بيقول لك ان لما اللايت بينزل على المعادن بيطلع الكترونات. فطبعا عمل حاجه ظريفه جدا، قام جاي طبعا مجمع الرجاله وقال لهم تعالوا يا رجاله الثلاثه، وهو كمان معاهم، قال لهم ده حصل كذا كذا كذا، في الكترونات نزلت، في فوتونز او في لايت في لايت نزل على سطح المعدن فطلع الكترونات. فطبعا نيوتن شم خبر وعرف القصه دي، فقال لهم الالكترون ده بارتكل، الالكترون اللي موجود جوه سطح المعدن ده بارتكل، ما يطلعش البارتكل من مكانه الا بارتكل زيه. يا اخوانا الكلام اللي انتوا قلتوه على الويف ده والانترفيرنس والالكترومagnetic ويفز، لا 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 لا، ده عباره عن بارتكلز. وفضل مصمم على ايه؟ هو على فكره ممكن ما يكونش كان موجود في الانترفال دي اوف تايم اوف ساينس، بس ده انا بحكي قصه مشوقه يعني، مش كلها حقيقه بصراحه، بس طبعا في الاكتشافات والكلام والثيوريز كل كلمه انا بقولها لك حقيقيه. يبقى المفروض نرجع تاني لوجهه نظر او للفيو بتاع نيوتن اللي هو بيقول ان هي عباره عن بارتكلز، ان ما يطلعش البارتكل من مكانه، ما يطلعش الالكترون من سطح المعدن كده الا لو الضوء اعتبرناه يبقى بارتكل. طبعا الرجاله كلهم اتجمعوا وعملوا نظريه، قال لك لما اللايت بينزل بيطلع ايه بقى؟ الكترونات. الالكترونات دي طاقه الحركه بتاعتها بيبقى الالكترونات بتبقى طالعه بطاقه حركه كبيره بقى، طاقه الحركه اللي طالعه دي بتعتمد على مين بقى؟ على شده الضوء. يبقى قالوا ان الطاقه او الكاينيتيك انرجي بتعتمد على الانتنسيتي اوف لايت. في الحقيقه ده كان خطا منهم كبير، واحنا مش بنشرح هنا برضه فشل النظريه الكلاسيكيه، احنا بنشرح ان هي فشلت في تفسير الفوتو الكتريك افكت، التاثير الكهروضوئي، لان هي قالت ان الانرجي اوف الكترونز اللي بتنبعث بتعتمد على الانتنسيتي اوف لايت. طبعا هم كان كل قصتهم كلها في الانتنسيتي. يعني يقول لك ايه مثلا اللايت اللي نازل، النظريه الالكترومagnetic ويفز قالت عن اللايت ان هو عباره عن الالكترومagnetic ثيوري، قالت اللايت عباره عن الكترومagnetic ويفز بينزل على الميتال، الميتال ده فيه الكترونز فبتمتص الانرجي دي وتطلع. طيب طب نجحوا في ايه؟ ان هم قالوا ان شده الالكترونز او الالكتريك كارنت اللي طالع ده، عدد الالكترونات ده بيعتمد على شده الضوء، بيعتمد على الانتنسيتي اوف ذا ويف اللي نازله. وخد بالك هم بيعتبروها ويف، يعني هم بيتكلم دلوقتي الناس بتتكلم على انه هو ويف، والويف بيبقى لها انتنسيتي، والالكترونات اللي بتطلع دي بتعتمد على الانتنسيتي اوف ذا ويف. لحد هنا هم تمام، بس الخطا اللي وقعوا فيه بقى اولا ان هم اتكلموا عن الكاينيتيك انرجي، قالوا ان هي بتعتمد على مين؟ على الشده. فطلع الكلام ده مش حقيقي، يعني جابوا لمبه مثلا، لمبه حمراء كده مثلا وشدتها كبيره جدا ما طلعتش الكترونات خالص. يعني هم كانوا بيتكلموا بيقولوا ان الاميشن بيعتمد على الانتنسيتي، هيطلع اميشن لو الانتنسيتي كبيره هيحصل اميشن. طب ما احنا جبنا لمبه 1 وانتنسيتي عاليه جدا، لمبه مطلعه النور احمر ونزلت على سطح الميتال وما طلعتش الكترونات خالص. كان عندهم خطا تاني، ان هم قالوا ان الاميشن بيحصل بعد فتره لو الشده ضعيفه، يعني لو الانتنسيتي قليله الالكترونات كده تستنى لحد ما تكتسب لها شويه انرجي حلوين وبعدين تطلع. فجابوا برضو لمبه، واخد بالك، لمبه برضو حمراء وشدتها ضعيفه وسابوها قاعده يومين ثلاثه برضو ما طلعتش لايت. لقوا ان الاميشن عمليا، الاميشن اوف الكترونز ده وانبعاث الكترونات مش بيعتمد على الانتنسيتي، ده بيعتمد على اللايت اللي نازل على الانرجي بتاعته، على الفريكونسي بتاعه. ده الكلام ده عمليا، انما هم نظريا قالوا ان الاميشن بيعتمد على الانتنسيتي. كمان لو الانتنسيتي ضعيفه هيبقى بعدها بفتره افتر تايم انترفال اوف تايم هيعمل اميشن. قالوا كمان الغلطه الكبيره كمان ان طاقه الالكترونات اللي طالعه دي بتعتمد على مين؟ على الانتنسيتي.
لكن الكلام العملي قال مفيش الكلام ده، قال ان الانرجي بتعتمد على مين بقى؟ على الفريكوانسي. According to the classical theory, wave theory, if the light is higher intensity, لو light low higher intensity is used, the kinetic energy of electrons, ejected electrons can be increased. يعني لما يكون الالكترونات شدة الضوء النازل ده شدته كبيرة، يبقى الكاينيتيك انرجي بتاعت الالكترونات كبيرة. However, it cannot explain why the maximum kinetic energy is dependent on the frequency. هي ما قدرتش تشرح ليه الالكترونات الانرجي بتاعتها بتعتمد على الفريكونسي، لكن هي فشلت. في الحقيقة اللي فسر الظاهرة دي بعد كده اينشتاين، وخد جائزة نوبل سنة 1921. الكاينيتيك انرجي هو is dependent on the frequency. الانرجي بتاع الالكترونات بتعتمد على الفريكونسي، ده الكلام ده عمليا، وطبعا هي فشلت في اثبات الكلام ده. برضه احنا ما بنشرحش هي فشلت ازاي، احنا بنحكي الهيستوري بس. طبعا زي ما انت شايف هنا كده اينشتاين، وفينا ماكس بلانك، ده العمده هو قاعد وجنبه ميليكان. طيب ايه اللي حصل؟ الناس بدات يحصل كلام كتير في موضوع اللايت عباره عن ويف ولا بارتيكل، لان النظريه الكلاسيكال ثيوري اوف الكتريستي اند ماجنتيزم فشلت في ان هي توصف الفوتو الكتريك افكت، والعلماء اتجمعوا كلهم مع بعض، وكان العمده الكبير قوي عندنا مين بقى؟ ماكس بلانك. ماكس بلانك كان عنده نظره ثاقبه جدا، عمل حاجه جميله. شايف بص ازاي؟ قاعد يفكر كده، الجماعه دول بيقولوا عن الضوء عباره عن بارتيكلز، والجماعه دول بيقولوا الضوء عباره عن ويفز. طب يا جماعه انا عايز اقول لكم حاجه، بس الويفز تكسب، لان الويفز قدرت تشرح الانترفيرنس، وقدرت تشرح كمان حاجه ثانيه اسمها الديفراكشن اللي هي الحيود. طيب هو قال حاجه جميله جدا، عمل مبدا كبير جدا. كان هو اصلا متكلم في عمليه الاشعاع الحراري، وكان بيقول ان الجزيئات او الذرات اللي موجوده في الماده موجوده في مستويات طاقه منفصله عن بعضها. سيبك من الحته دي، انا اقولها لك بطريقه سهله خالص. هو بس لو قدامه فريقين اتنين، جماعه بيقولوا بارتكلز وجماعه بيقولوا ايه؟ ويفز. طب هو قاعد يفكر كده ليه بقى؟ قام قايل ذا انرجي اوف لايت ويفز. فالجماعه بتوع الويفز ضحكوا وانبسطوا جدا. ذا انرجي اوف لايت ويف از quantized in a particle. is quantized in a particle. يعني مكماه جوه بارتيكل، جوه جسيم، كولد فوتون. بقى ده مبدا اسمه مبدا الكوانتايزيشن برنسبل. كوانتايزيشن برنسبل يعني مبدا التكميم، ان اللايت ده مش عباره بقى عن الكترومagnetic ويفز، لا ده اللايت ده عباره عن ايه بقى؟ عباره عن ستريم اوف بارتيكلز، يعني تدفق من الجسيمات الصغيره جدا متناهيه في الصغر، كور صغيره كده، كل بارتيكل فيهم ماسك نفسه كده على بعضه ومخبي جواه طاقه موجيه. فبنقول عليها بقى ذا انرجي اوف لايت ويف، يعني الطاقه الموجيه اللي اتكلم عليها. هو ما قالش ان هي مش ويف، هو برضه عامل حساب العلماء الكتير دول اللي هو هايجنز وتوماس يانج وماكسويل وهيرتز، والناس دي قالت هي عباره عن الكترومagnetic ويفز. فهو ما نكرش ان هي ويف، قال هي عباره عن ويف، بس الويف دي مكمله او كوانتايزد او مستخبيه او معبأه جوه ايه بقى؟ جوه بارتيكل صغير قوي كده، اسمه ايه بقى يا اخوانا؟ اسمه الفوتون. الانرجي بتاعت الفوتون دي عامله ازاي يا عم ماكس بلانك؟ قال بتعتمد على الفريكونسي. يعني لو جبنا فريكونسي كبير يبقى الفوتونز دي الانرجي بتاعتها كبيره. طب لو جبنا لايت الفريكونسي بتاعه صغير، ما هو اللايت بقى عباره عن ويف، فكل ويف لها فريكونسي، فالويف اللي الفريكونسي بتاعها كبيره هي عباره عن فوتونات الانرجي بتاعتها كبيره، والويف اللي الانرجي اللي الفريكونسي بتاعها قليل هي عباره عن فوتونز الانرجي بتاعتها قليله. طيب هو في الحقيقه انا ما بشرحش اينشتاين شرح الفوتو الكتريك افكت ازاي ده، لان ده يجي في محاضره ثانيه لوحده، بس انا بتكلم في ان ماكس بلانك كان بيحل المشكله ما بين الجماعه بتوع الويف والبارتكلز. عمل مبدا اسمه الكوانتايزيشن برنسبل اوف ماكس بلانك. ذا انرجي اوف لايت ويف، بتوع الويف فرحوا، از كوانتايزد ان بارتكلز، يعني مكماه جوه جسيمات كولد فوتونز اوف انرجي اي ايكوال تو اتش نيو. تاني كاتبها لكم تاني قال ان الانرجي اوف لايت طبعا هو في شبابه ماكس بلانك كوانتايزد ان بارتيكل كولد فوتونز، يعني هو قال ان الضوء عباره عن كوانتا اوف انرجي كولد فوتونز. الانرجي بتاع الفوتون بتيكوال اتش نيو، يعني بتتناسب دايركت مع الفريكونسي، والكونستانت ده اهو ثابت التناسب سموه بلانكس كونستانت، ثابت بلانك.
يبقى طبعا نرجع تاني كده، الباشا ده قال بارتكلز نيوتن، بعد كده الاثنين دول قالوا ويف، جيمس كلارك قال ان هي عباره عن الكترومagnetic ويفز، هيرتز قال ان هي عباره عن الكترومagnetic ويفز. هنا بقى حدثت مشكله الفوتو الكتريك افكت، فجي بعد كده الباشا الكبير جدا قال اللي هو ماكس بلانك قال ان اللايت عباره عن فوتونز. وهي عيل صغير النهارده واخد بالك في اعدادي او ثانوي تقول له الضوء عباره عن ايه؟ يقول لك فوتونات، فوتونز، خلاص يبقى بقى الضوء عباره عن فوتونز في الفتره الاخيره. ألبرت أينشتاين ده كان ثيوريتيكال فيزيست، هو ده اللي شرح الفوتو الكتريك افكت، هو ده اللي حل المشكله. Einstein explains the photoelectric effect. He supposed that the energy of light photons is directly proportional to the frequency. هو افترض ان الانرجي بتاع الفوتون بتتناسب دايركت مع مين؟ مع الفريكونسي. يعني هو ماكس بلانك قال ان الضوء عباره عن فوتونز، والبرت اينشتاين قال ان الانرجي بتاع الفوتونز بتعتمد على مين؟ على الفريكونسي، وشرحها بطريقه جامده جدا. تخيل انت كده لو احنا مثلا واقفين كده وفي ناس كتير جدا جايه علينا وجايين مثلا في معركه في حرب مثلا، وبعدين الرجاله داخلين كتير قوي بس هم هفق كلهم، يعني هم كتير الشده كبيره، شده كبيره، عدد من الفوتونات كبيره جدا، لكن بتاع الجنود كلهم فرافير مش هيعملوا اي حاجه، خلاص شده كبيره، لكن الانرجي بتاع كل فوتون فيهم صغيره. يبقى الفرق ان الجماعه بتوع الالكترومagnetic ويفز ان هم كانوا بيعتبروا الانرجي بتبقى ايه بقى؟ كبيره قوي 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 لما تكون الانتنستي كبيره قوي. لا هو برضه لما يكون الشده كبيره تبقى الانرجي كبيره وكل حاجه، بس هي الفكره هنا ان البرت اينشتاين بص لها وقال ايه بقى؟ قال ان الفوتونز لما بتيجي كل فوتون بينزل على الكترون اسمه 1 فوتون 1 الكترون ايفنت. يعني الفوتون جاي على الالكترون ده، قدر بقى الفوتون ده الانرجي بتاعته ما ببصش بقى لكل الانرجي على بعضها، لا انا ببص على انها ايه بقى؟ بارتكلز كتيره اسمها فوتونز، والفوتونز دي داخله على الماده لقت الكترونز، فكل فوتون بيتعامل مع الكترون. لو الفوتون ده ادى الالكترون اناف انرجي الالكترون يمشي، مش قادر يديله خلاص ما يطلعش. طب ما ده يفسر ايه بقى؟ ان لما تكون الانتنستي اوف لايت كبيره، يعني في ضوء كتير ساقط على الماده، ما قدرش يطلع ايه بقى يا اخوانا؟ ما قدرش يطلع الكترونات، لان الفوتونز بتاعته اللي مكونه اللايت ده الفريكونسي بتاعها قليل والانرجي بتاعتها قليله، مش قادره تطلع الكترونات من ايه بقى؟ من سطح الماده دي، وخد فيها جائزه نوبل سنه 1921. الجمله اللي انا بحبها جدا دي، الجمله دي ناس كتير قوي بتنسى تقولها وهي بتشرح الفوتو الكتريك افكت، اسمها 1 فوتون 1 الكترون ايفنت. 1 فوتون 1 الكترون ايفنت، يعني ده عمليه او حدث بيحدث ما بين فوتون والكترون، قادر يطلعه ما هوش قادر ما يطلعش، يبقى الالكترون ما يطلعش الا لو الفوتون له انرجي معينه. دي اول لقطه. الحاجه الثانيه ان لما الالكترون يطلع، لو الفوتون النازل ده الانرجي بتاعته كبيره يديله طاقه كبيره، تبقى الانرجي اوف الكترون بتعتمد على الانرجي اوف فوتون اللي طلعه، والشده اللي هو النمبر اوف الكترونز بتعتمد على النمبر اوف فوتونز. الانتنستي بتعتمد على الانتنستي، والانرجي بتعتمد على الانرجي. لغه لن يفهمها الا الفيزيائيين. طبعا الرجاله كده اكتملت الصوره بالنسبه لكم. في الاخر اللايت عباره، شكرا ماكس بلانك، عباره عن فوتونز، والبرت اينشتاين قدر يشرح الظاهره اللي عملت المشكله دي. لكن في الحقيقه هل الفوتون اللي انت شايفه قدامك ده، الكوره الصغننه، في الحقيقه الفوتون زي ما بصينا على انها كور صغيره كده سفيرز، هل هو عباره عن ويف ولا بارتيكل؟ لا، هو له ديول كاركتر، يعني طبيعه مزدوجه، يعني بيتعامل بالوشين. احيانا بيعرض البارتيكل ناتشر بتاعته اللي هي الصفه البارتيكل ناتشر، الصفه الجسيميه، واحيانا الويف ناتشر. اهو it is a wave like particle، يعني شايف في موجه اهو، شايفها الموجه اللي جواه، ولو بصيت له تحس ان هو ايه بقى؟ تحس ان هو بارتيكل ناتشر. اهو كوره يبقى بارتيكل ناتشر، والموجه اللي جوه دي يعني ويف ناتشر، لكن هو على بعضه كده عباره عن الاثنين مع بعض. sometimes behave as a wave and sometimes behave as a particle but not both at the same time. ولكن ما ينفعش في تجربه واحده نعتبره ويف وبارتيكل. Light sometimes exhibits the wave nature and in other situations particle nature but not both at the same time. شايف انت الفوتون شكله عامل ازاي؟ هو طبعا ما حدش شاف شكل الفوتون
حبيت بس كده اتشرف بان انا احط نفسي في وسط العلماء دول، كنت اتمنى بس يلا ما علينا. كل سنه وانتم طيبين. دمتم دائما بخير. اتمنى ان انا اكون فعلا قدرت. لا سيبك من الصوره دي، الصوره دي اي كلام. جود باي everybody، واتمنى ان هي تكون سنه سعيده عليكم، واتمنى ان انا اكون قدرت اهنيكم برمضان بتاع السنه دي بصوره تليق بيكم. كل سنه وانتم طيبين ورب دايما بخير.